اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم عندنا دار سكن 140 متر، طابو ملك سر، كربلاء المقدسة، طويريج، حي ام الهوى الجديدة. مثل ما قاعد تشوفون بيت ركن على شارعين، اللي هو هذا شارع وشارع هسه جانبي صاير هنا. جيه سيارة، عندنا حديقة هنا مرتبة، عندنا هنا مدخل للاستقبال، هنا مدخل للصالة. يا الله. ابو نازك ومربع البيت صاير شكله مثل ما قلنا لكم ركن. عندنا هاي هنا الصالة، هذا المدخل الها. عندنا داخلية، خلفي هسه نشوف. عندنا هذا المطبخ كله الظهر مال الصحيات. عندنا هذا المنور داير مداير البيت. ركن طابو ملك سر.